فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ أليس في جهنم مثوى والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك والذي جاء بالصدق وصدق به والذي جاء بالصدق وصدق به
لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك صدق الله